السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في الدرس التاسع من سلسلة فورماسيون يونيتي برو. اليوم إن شاء الله غادي نشوفوا درس جديد ديال ديفيرجونس اي الكونفيرجونس او، وغادي نشوفوا فين غادي نستعملوها اي كيفاش الكتابة والبريزونطاسيون ديال الجرافات ديالها. كما كتلاحظوا الاخوان عندنا اختلاف جوج ديال الاختلافات تقريبا ما بين او الاي. الاختلاف الاول هو في الرسم ديالها. كما كتلاحظوا عندنا هنا خط واحد في الديفيرجونس او، اي جوج خطوطا في الديفيرجونس اي. اي واحد الحاجه اخرى في الديفيرجونس اي كنا كنبداو ديما بالترانزيسيون، عاد ديما في الترانزيسيون اي كنساليو بالترانزيسيون. هنا لا، بالعكس كنبداو بيطاب اي كنساليو بيطاب. وواحد الحاجه اخرى هنا ماشي بالضروره يتحقق داك الشرط ديال تحقق ليطاب 23 اي ليطاب 26 عاد باش يعاود البروغرام من جديد. هنا يكفي تحقق وحده في هاد الجوج، اما تحقق 23 ليطاب 23 ولا ليطاب 26 وغادي يدوز البروغرام غادي يعاود من جديد. ولا بالاحرى غتحقق ترانزيسيون اللي تحت ليطاب 23 و ترانزيسيون اللي تحت ليطاب 26، وحده في هاد الجوج تحققات البروغرام راسو غادي يعاود البروغرام من جديد. دونك غادي نشوف واحد المثال بسيط ديجا وجدته. كما كتشوفوا هذا عندنا واحد الكونفايور فيه دي بياس كيمشوا، وعندنا جوج ديال لي فان، واحد هنا وواحد هنا كيكبوا في واحد جوج سليلات، السله الاولى هي السله جوج. وعندنا كنكونتروليو هادشي بجوج ديال لي بجوج ديال لي بوطون بوسوار، واحد وجوج. دونك لوبيراتور كيشوف البياس اي الا كانت البياس واحد ولا من نوع واحد كيورك على البوطون واحد كيتفتح هذا كتنزل، ولا الا كانت من نوع جوج كيورك على البوطون جوج اي كيتفتح الثاني اي كتنزل. دونك الا كتلاحظوا كما كنقول او، دونك اما هادي اما واحد او جوج. دونك غادي نشوفوا الجرافسات ديالها كيفاش داير. انا ديجا وجدته غير باش نسهلوا علينا. دونك ايفو غنوركو على البوطون بوسوار دي سي غريك، غيدوز ليطاب اكس 2، من بعد غادي يدوز غادي يبقى يتسنى يتيستي واش حنا وركنا على البوطون واحد ولا البوطون جوج. دونك غادي نمشيو ايطاب بار ايطاب. الا وركنا على البوطون واحد دونك غتحقق بوطون واحد، غتحقق الترانزيسيون الاولى، غادي تفتح في 1 هي غتنزل البياس لهاد السله واحد. دونك بما ان عندنا واحد الترانزيسيون اخرى ايكالا ديما واحد، دونك صافي غادي يخرج من الكونفيرجونس من التحت غادي يرجع ليطاب انيسيال، وعاود غادي يبقى يتسنانا حتى نوركو على الديبار سيكل. سواء وركنا على البوطون بوسوار جوج ولا واحد على حساب شنو وحده وركنا عليها غادي يخدم. ولكن من الاحرى انا غادي نحيد هذه باش نخليها بلا ما نبقى نوركو ديما على الديبار سيكل. دونك غادي نمسحوا هذه نديروها بلا ما تمشي حتى الديبار، بلا ما تمشي حتى ليطاب انيسيال. دونك غنمسحوا هذه من هنا باش ماشي كل مره خصنا نوركو على الديبار سيكل. غادي ندوزها لهنا، عفوا اللون نديرها باللون كحل. دونك هكا صافي. دابا ما غاديش نبقى كل مره خصنا نوركو على ديبار سيكل. دونك دابا انفو عاوتاني مره اخرى جات شي بياس، مثلا ديك البياسه الثانيه جات في السله الثانيه، دونك غادي نورك على البوطون جوج غادي تفتح صافي وغادي تنزل. دونك كما كتسمعوا او اما تكون واحد ولا بجوج، دونك ما يقدروش يكونوا بجوج في دقه واحده هنا، حيت لو ركنا مثلا في هذا المثال هذا ما يمكنش يكونوا بجوج في دقه واحده. دونك اما تكون في الحاله الاولى ولا الحاله الثانيه. غادي ندوزو نرسمو الجرافات ديالنا في اليونيتي برو. دونك ساهل المثال تقريبا. انا غنوقف الفيديو على من نقاد الكونفيغوراسيون ماتيريال ديالنا ونرسم الجرافات ونرجعو. هنا الاخوان بعد ما عمرت الطابلو ديال لي فاريابل كما كتلاحظوا، دابا غادي نمشيو نكتبوا البروغرام ديالنا. كنبداو ديما بيطاب انيسيال، من بعد عندنا ترانزيسيون، من بعد واحد ليطاب نشوفوا، من بعد هاد ليطاب هذا عندنا ديفيرجونس او. دونك ديفيرجونس او هي هادي نديروها، من بعدها تبع ترانزيسيون ايطاب ترانزيسيون كونفيرجونس او باش نسدو. وفي الاخر عندنا من هنا دونك غيمشي لهنا. من بعد الاخوان ما سالينا الرسم ديال الجرافات ديالنا، دابا غادي نحاولوا نعمروه. دونك ايطاب انيسيال
اكس 1 هادي اكس 2 نشوفو اكس 3 اكس 4. اوكي دونك دابا غادي نعمرو لي ترانزيسيون. دوبل كليك على الترانزيسيون. بما ان عندنا واحد الفاريابل دونك ما نحتاجوش نديرو بروغرام باللادر جديد ديالها، دونك نختارو غير من هنا نمشيو للفاريابل نيشان بوطون بوسوا عفوا دي سي اكغيك هادي دي سي اكغيك. هنا عندنا بوطون بوسوار واحد بوطون بوسوار جوج ايه هنا هادو بجوج لو ان لو ان فيهم. دونك غادي نكتبو نسميوها غنختارو سيكسيون ترانزيسيون نسميوها تي ان مثلا اي دي تي لادر. اوكي دونك صافي ما غاديش نحتاجو نديرو فيها شي حاجه غير هكا، راه صافي راه بحال درنا ديك الترانزيسيون كتساوي لو ان. دونك نمسحو هادي نمشيو للترانزيسيون الثانيه تي 2 اي دي تي لادر. اوكي صافي حتى هادي سالينا منها. دابا تقريبا سالينا البروغرام ديالنا، غادي ناناليزيو نشوف واش عندنا شي ايرور. دونك زيرو ايرور. دابا غادي نزيدو غير ديك لاسيوس اللي كنزيدو ديما في بلاصه ما نمشيو لديك الترانزيسيون وندخلو ليها عاد ناكتيفيو داك دي سي غريك مثلا ولا شي حاجه. حنا غادي نديرو جميع لي زونطري في واحد الليل وغادي نخدمو بهم. دونك سميوه تيست غادي يكون باللادر. اوكي دونك عندنا ثلاثه، عندنا ديبارت سيكل بوطون بوسوار واحد بوطون بوسوار جوج كنزيدو واحد لابوبين باش ما يطلعناش ليرور. دونك ماشي مشكل واخا ما نكتبو فيها والو. هادي هنا غنبداو بالدي سي غريك. اوكي وكاينه طريقه اخرى بلا ما ندخلو حتى للطابلو ديال لي فاريابل. الا كنتي حافظ لي فاريابل اللي عندك تقدر تكتبهم غير هنا. حتى مثلا عندنا بوطون بوسوار واحد اوكي بوطون بوسوار جوج اي اونطري خطيت فيها. دونك الا خطيتي ولا شي حاجه راه ديما كيبان لك هنا بالخط الاحمر. دونك حنا غادي نصحوها بوطون بوسوار. اوكي دونك دابا ما عندنا حتى شي ايرور. ناناليزيو من جديد البروغرام ديالنا اي جيري لو بروغرام. دونك حد الان دابا سالينا نديرو نشوفو نسيميليو نديرو كونيكتي للوطومات فيرتوال ديالنا ترانسفيري لو بروغرام اي سالينا غنديرو مود ران. اوكي نجيبو لي فونيتر بجوج نحيدو هذا باش يبان مزيان. كبرو هادي هذا كبرو دونك راه عندنا في ليطاب انيسيال دابا اون فوا غنوركو على ديبارت سيكل. دونك غيدوز ليطاب اكس 2. دابا غادي يتسنى الا وركنا على البوطون بوسوار واحد غادي يدوز لنا نيشان غادي يفتح هذا. اي من بعد نيشان غادي يرجع في بلاصه كما كنتو كتلاحظوا الاخوان في الكونفيرجونس ديفيرجونس اي كيجي لهنا وكيبقى يتسنى حتى كتحقق اكس بحال دا مثلا حتى تحقق هادي تحقق هادي عاد يرجع ليطاب انيسيال. هنا لا دابا اون فوا غتحقق بوطون بوسوا ديريكتومون غادي يرجع ليطاب انيسيال. دونك غادي نلاحظوا دونك هو رجع دغيا يرجع. دابا هنا عندنا واحد الخطا بحيث هادي درنا فيها لو ان. دونك ماشي مشكل داكشي علاش كتشوفوه كيدير هكا راه اون فوا غادي نديفورسيوها. دونك غادي يبقى في ليطاب انيسيال. دابا غادي ندوزو ليطاب الثانيه عفوا الترانزيسيون الثانيه. راه اون فوا غادي نوريكم دونك وركنا كما كتلاحظوا كيمشي ويجي حتى غادي نحيدو عاد غيبقى لنا تقريبا. هذا المثال واخا هكاك ما واضحش مزيان ولكن ان شاء الله في الدرس الجاي ان شاء الله غادي نشرح بالتفصيل هذا الشيء. ولا غادي نديرو من الاحسن نديرو واحد ليكزيرسيس يكون شامل لهذا الشيء اللي شفنا في الدروس السابقه كامله باش من بعد غادي ندوزو لي زونطري سورتي انالوجيك نشوفوا الميزاليشيل وكيفاش غادي نديرو ليكواسيون ديال الميزاليشيل في اليونيتي برو. ايه هذا الشيء اللي كاين هذه الحلقه هذه. ان شاء الله نتلاقاو في الحلقه الجايه. الى اللقاء.